السلام عليكم، مرحبا بكم ناس ليبيا جملة. رجعنا لكم من جديد. MD مهدي مهابط ب track بعنوان بوابة افريقيا. بوابة افريقيا في 20 ساعة عامل 57 الف vues على اليوتيوب، وكاتب في اول commentaire: مش diss لحد، هذا الجميع واهل بكم الكلكم في نطاق راب. هاي باهي باهي. وما تنسوناش انتم زاده، في اول commentaire تلقوها عندي او ال chaîne جديدة محطوطة هكذا في اول commentaire، تدخلوا تعملوا اشتراك، خاطر باش نعملوا محتوى مزيان على الاخر لاول مرة زاد في اليوتيوب. copier coller انا bro ما عنديش منها، هناك زاد من شكون زاد يعمل copier coller. يجبد شوية رياكسيونات، نحكوا زاد شوية عرب. اعملوا اشتراك وتو نحكوا فيه. خويا شيشو زاد يعملوا له زاد copier coller. يا خونا جايب فكرة يا خونا، حاجة مخ يا خونا باش طلعتها الفكره. let's go الولاد ببعضنا، وما تنسوناش في like واشتراك كان جيت معنا. let's go. ليبيا عندهم راب، ليبيا ما عندهمش راب. خريطة. باي. ال cover صعب رسمي، ال cover مزيان على الاخر. قدم تحية لل MD مهدي واللي جاب الفكرة بتاع ال cover، MD مهدي والا انسان اخر يخدم مع MD مهدي. cover مزيان على الاخر اللي فيها القذافي الله يرحمه والخريطة متاع ليبيا، والقذافي برسمي احسن رئيس bro شفته في حياتي واقوى رئيس bro، قوي ربي، اقوى رئيس bro شافته عيني. ومن المنبر هذا نقول انتم برسمي خسرتوه، خسرتوه برسمي من المنبر هذايا. و bro ما نخاف من حتى بشر، كلمتي نقولها وعادية جدا ومش صغير كي كلمتي نقول. خسرتوه. السيد هذايا برسمي عمل bro اللي ما يتعملش، عمل ما يتعملش bro. تتذكروا في المانيا ايش عمل لكم؟ مواضيع اخرى bro، مواضيع نحكوا فيها المرة الجاية. كاع صراحة ما يعبروش راسهم. هلا يا I push وين وين وين. على شنو حال، على شنو حال. مبدع العزيز. فاهم حتى شيء. مانيش شكون هذا قال مش فاهم حتى شيء؟ مبدع العزيز. ماني فاهم فاهم حتى شيء. شكون هذا bro مش فاهم حتى شيء؟ مانيش تاجر لكن في الموسيقى نسربي. مانيش تاجر لكن في الموسيقى نصايبي. Bro باهي، مانيش تاجر اما في الموسيقى نصايبي، نصايبي في لغة بنينة وفي راب مزيان، واللي هذا الكل bro نعرفوه على MD مهدي، يعطي في موزيكا ويقدم في موزيكا مزيانة المستمع ويقنعك bro باش انت تكمل ال track وتعمق معاه، يقنعك خاطر فيها كعملية اقناع هي bro. جيت بعقلية ديما بروحي خاشف حربي، نعطيك راب على فاصلة واصلة دقت الراب القلبي، شيخ عسين اللي وجايب النيك الراب العربي. الشيخ عسين الليبي وجايب الراب العربي. بلي نحب نفهم، اكتبونا في الكومنتات شكون هاللي باقي يقلل من الراب الليبي. نحب نفهم انا، يعني الراب الليبي خايب، الراب الليبي ما يستاهلش؟ يعني انا كي قلت راهو ليبيا هي باش تولي number one، يعني نكذب؟ ماشي نكذب، ليش نكذب؟ يعني انا bro ليبي تستحق، رابرات ليبي يستحقوا bro. انا من اقوى كلاشيات سمعتها في حياتي، من اقوى الكلاشيات، مش اقوى كلاشات، من اقوى الكلاشيات هاي في ليبيا bro. في ليبيا تسمع diss track تدوخ في راسك، تقول هذا يا اخي برسمي ولا ذكاء اصطناعي؟ دوخ برسمي تدوخ. طقتي على ال beat متاع الشات وما عمريش نسيت، عيط ما نقطع فيكم وعيط ما نقطع في ال beat، اجروا عيط تعلق عيط فمك خيط شكل استاد، تعال تو نقريك وننزل لك المواد. تعال تو نقايك وننزل لك المواد. هاي bro استاذ المدرسة. والوقت يفوت والحسابة تحسب، ديما صابر ومستعد نشخ في مسيرة اي الرابر، ما عرفتكش وين كابر، اربع عليكم الخريطة في السبيل مش عابر، جابر العقول العبيطة، diss ب diss ونشوفوا اللي عنده نفس، واللي قدها يوري وجهها خيرها كلها صمت وخنس. واللي قدها يواي وجهه خيرها كلها سمات وخنس. باهي يا bro. خونا MD مهدي قال لك هذه مش diss track، ما لغة bro بتاع diss track، اما هو قال لك bro هذه مش diss track، قال لك هذه bro مش diss track، اما. باهي يا bro، باهي باهي باهي. خونا يجبد diss track، ما قال لك خونا مش diss track هذا، ولي انا مصدقه من منبر هذا، انا مصدقه. MD مهدي، كمل لي bro. و diss الكل رابر فكر انه يقول بغ، واللي يفكر يقدم هونا في طقتان للدغ. كانك راجل عافر diss مني بعقلك يسافر، نحسابكم التريس طلعتوا لي كم سنافر، وندور في ال real نقب. شبيه هذا؟ شنقتي سايب ما حبش سكت. رجع لي رجع لي رجع لي حكاية سنافر، كانك راجل. انه يقول بغ، واللي يفكر يقدم هونا في طقتان للدغ. كانك راجل عافر diss مني بعقلك يسافر، نحسابكم التريس طلعتوا لي كم نحسبكم تريس طلعتوا لي كمشة سنافر، نحسبكم تريس طلعتوا لي كمشة سنافر. يعني هو عملاق bro ما بين السنافر. علو هذيا مزيانة bro، ال barre هذيا مزيان، ال barre هذيا ياسر قوي bro. ال barre هذيا يأكد لك اللي هو عنده ثقة في روحه بالكدا bro، وثقة في روحه بالزايد. نحسبكم تريس طلعتوا لي كمشة سنافر، اكد لك ال barre هذايا، ال barre هذايا اكد لك اللي هو وعنده ثقة في روحه وينجم يعمل موزيكا اقوى موزيكا في ليبيا. اكد لك bro، barre قوي ياسر، barre اكد لك السيد هذايا عنده ثقة في روحه. يعني انت وقت بعد تسمع ال barre هذايا تنجم bro تقلل من MD مهدي؟ مستحيلة مستحيلة bro، مستحيل. ولا تقلل من الراب الليبي؟ مستحيلة مستحيلة. سنافر وندور في ال real نقب قداش ليا حافر. انت مسلم ولا بالتي يا ولد خالتي ماكش كافر. نشخ عالسين العربي واللي عنده جهد يقدم. نشخ عالسين العربي واللي عنده جهد يقدم. اش كنت نحكي لكم انا تو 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 تو؟ فاش كنت نحكي لك يا اخوان؟ فاش كنت نحكي لك؟ السيد bro عنده ثقة في روحه، امور دسات، امور تراكات، امور في ستايلوات، بيران، تكنيكات موجود. الانسان هذايا موجود، تكنيكات، فلوات، مش عارف، ما تتا تتا فافا، موجود موجود، تحكي ليش. اسمع الراب الليبي face to face مانيش ملتم. بلاك اطلع معتم تتناك كتبت مخطم، والدك حيجيك منظم قبول اللي يخش يتحطم. ولاد بلاك كنا بين قرقرش والحي، بالي قاعد فايفري وبين اللي مش فاهم شي. black out ما فيش ضي، black wolf ناكل كنيز، نقل العز مات اللي و MD مهدي قاعد حي. فيديوهات الامتياز ليشوات كل عمرها دق وسكات، واللي يفكر انه يخش مات. قاعدين نستنوا فيكم وين رابكم يا فتيات؟ قاعدين يستنوا فيكم وين رابكم يا فتيات؟ رابكم وين يا فتيات؟ انا باقي نستنوا فيكم، وينكم؟ ما ثميش. انا برشا نستنوا فيكم، اما انا ماش باش نمشوا، انا بس باقي نستنوا فيكم. وينكم؟ وينكم؟ وين كومنتاتكم؟ شبيك يا bro؟ اسمع الراب اللي بيقول المعنى في الكلمة. وهنا جينا نتحدوا فيكم واحد واحد، وينكم؟ احنا التاج فوق روسكم والعصبة اللي في عينكم. God damn it ما فهمتش غير كيف تصنيفكم، عيني عينك تسمع دوا بيني وبينكم. جزارو في دي شاتا بالليل مش بالفركاتة، والمهدي ما دار شي لكن بيدير شي في نيته. مازال ما سمعتو شي في راسي امور منيكة. بعد هذه الكل انا bro مازلت ما سمعت حتى شيء. بعد ما ركزت على MD مهدي وبعد ما سمعت MD مهدي مازلت انا bro ما سمعت حتى شيء، مازلتم ما سمعتوا شيء في راسي امور منيكة. يعني حتى نكمل نفض اموري الساعة اللي في راسي تو نجي نتفاضى bro، تو نكمل نتفاضى بيكم يا ماجلين. يعني انا مازلت ما سمعت شيء. يا MD مهدي يهديك الله، يا MD مهدي يهديك الله، يا دي شنو bro ذي؟ ولسان يرمي لمباتا سيان تحول فيجيتا. فرج جابهم اللمبات راحت عينك، فرج عليك اللي تكتب فيها فوق عليوة، فرج تشبع فيها ولا ما تقدرش تولي راجل، تقدر تسب كان تتعاطى. اللي عنده جهد يقدم خش للسين بالنيكا سلاطة. قلنا لا خيرها كبيرة قال واخد قبيض بطاطا. سين كلها عباطة واخوك يحب البساطة. واحدة واحدة باطة باطة سباتة سباتة. عقلية عبيطة نبيد رسمت الخريطة. مرة تسعة واحدة لا لا خيرها كبيرة سباتة سباتة بطاطا. سين كلها عباطة واخوك يحب البساطة. واحدة واحدة باطة باطة سباتة سباتة. عقلية عبيطة. من اللي ميت تاع نمي. سين كلها عباطة واخوك يحب البساطة. واحدة واحدة باطة واحدة واحدة سبيتة سبيتة. هاي باب وباب باطة سباتة سباتة. عقلية عبيطة نبيد رسمت. عقلية عبيطة، انا يبيد صمت الخريطة. يا اخونا كمل لي، كمل لي بابا. خريطة مرة diss نهي مسيرة، نشوفوا على من جد سليطة وديما. كيفاه هذيا؟ عقلية عبيطة، انا بيد رسمت الخريطة، مرة diss نهي مسيرة. ما diss ينهي المسيرة، نشوفوا على من جد سليطة. نشوفوا على من جد سليطة وديما الحضر والحيطة انقلبت لما بدت سليطة. ليه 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 بلي بلي، حط casque يا اخوانا، مش casque كي bro، حط casque تاع موتور، حط casque تاع موتور زاد d'origine، حط شكل الخفيف، حط casque بيه bro. تدخل يعني beef مع MD مهدي، تحط casque bro. كي تجي bro باش تسمع diss track بتاعو تحط casque، فهمتني؟ خاطر عادي مع الكتيبة تجي punchline مشتة، ساعة punchline معاها مشتة، فهمتها bro؟ Bro تقتلك. انا هاني كنقول لك ايه، راني نفخر فيه وكذا bro، كل انسان bro ينيك حقه، فهمتني؟ مهبول، انسان مهبول bro. old school new school، نقول نسمعوا في الشباب. old school new school، قول نسمعوا في الشباب. هاي bro. يميني يا حاج، خل نسمعوهم كيف الراب الصيني العربي شن يكسب. وين نديدي كلمة حق، شد دق الراب الليبي، بتدير الباهية تلقى روحك في داهية، مع العقول الساهية القوادة مش باهية، الموضوع اللي بداته زي ما بداته انا اللي ناهية، تعال نظف ودك من اللي مديب الدقة الباهية، الطريق فاضية لكن العقول معبية، مش طريق فاضية ما العقول معبية. هاي اللي طيحنا احنا عرف الراب مصدية. اوي اوي بابا خويا. الطريق فاضية لكن العقول معبية، مش نحب نسأل انا bro دي، نحب نعاود نسمعها من عندك انت. اكا هاو اكا هاو اكا هاو. اللي طيحنا احنا عرف الراب مصدية. قال لك انا bro احنا انا عرس الراب مصبية. اش تحكي bro؟ ليه شكون هاللي باخي يقلل الراب الليبي؟ شكون قال الراب الليبي خايب؟ يا ودي جيبوه، نحب نتفرج فيه انا bro. كان لازم نحب نحكي معاه، هاني مش من ليبيا، لا bro نحب نحكي معاه. بكشي يعني كي هو يقول bro راب الليبي خايب وما يستحقش هذا كله، راب الليبي fake وراب الليبي كذا بيه وعليه، يعني انا bro انا طلعت كذاب bro كي نقول ليبي وكذا ونعطيه في حقهم ونقول لهم هاو كذا كذا، يعني bro انا طلعت نكذب وجماعة رياكسيونات الكل bro يكذبوا. كي اللي باش يقول كلمة لازم يخمم فيها برشا bro ويدرسها برشا باش يقول باش يخرجها bro. شبيك يا خونا؟ خاطر عادي كلمة bro تقلب الموازين الكل، تقلب عليك جملة واحدة. شبيك يا bro؟ عقلي صاحي ونصحي في العقول مهبية، خلطت جراوي جرو عندي من زمان مربية، بتفوتوا حاولوا تفوتوه راه مش فايت، تخافوا تموتوا ب diss ننزل diss ونقول good night، show time جت ولعت spotlight، معروف من صغره شايش طاير ولد ال west side، وفي الحلقة الأخيرة الكوالت سوق المجيرة، والري مش فاهم شي نفس الشي كله في حيرة، يوم تسمع تفجيرة سلاح في اليد وريا الذخيرة، انتو الأقزام السبعة واحنا موضوعنا الأميرة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كاو عاد MD مهدي عاد bro، كاو كاو bro. ثم حاجة أخرى تميش bro. تاكي bro هذايا بلي نعاود نقل ماذيا bro، مش diss track. كيف صح يا bro؟ كولومبي حاط له commentaire شقيقي. الحاج خونا تحية لهم الزوز. Bro نسيت ما حط لهمش like bro، 7000 like نسيت ما حط لهمش like، نسيت خونا، نسيت، سامحونا، سامحنا خونا MD مهدي. 1098 commentaire. باهي خويا. لله محمد رسول الله. خويا ما عندي ما نحكي عليه، track قوي ياسر، track برسمي قوي ياسر لأي واحد راهو باش يتجاوز الحدود ويهين راب الليبي ولا يهين MD مهدي ولا يقلل من راب الليبي ولا يقلل من MD مهدي. هذايا قبل ما تحكي وقبل ما تعمل حتى شيء تحل يوتيوب تكتب MD مهدي بوابة افريقيا، تسمع. تبطل اخونا، نقول هاي فك عليا اخونا، انا مش باش نقلل منهم اخويا، سايب عليا الراب الليبي، سايب عليا اخونا من الدماء. تمشي تشد كرسي وتبقى تتفرج وتصفق. اي واحد bro يحب يهين ولا حاجه، يحب يقلل من الراب الليبي ولا MD. يسمع هكذا. نتلاقوا فيديو جديدة و réaction جديدة. ما تنسوناش اخونا في اول commentaire تدخلوا لل chaîne الجديدة بتاعنا. اي واحد اخونا يتفرج فينا، وتو نقول لكم كان bye bye.